خوتي لاحظوا معايا كيفاش غادي نوضح لكم كيفاش الزبير ديال هاد الداليه هادي. Voilà، هاد الغليظ هذا اللي ضربت ديال العام اللي داز، حنا حيدناه، غنرومبلاسيوه بواحد الباكيطه كنعسوها مع السلك، كنطاشيوها ونخليو ال rappel. ال rappel نخليوه كما كتشوفوا معايا هنايا. ضربت واحد غليظ، خليت ال rappel وخليت الباكيطه كما كتشوفوا هنايا. شوفوا هادو الغلاط ديال العام اللي داز، نحيدوهم ونخليو الصغار les jeunes اللي غنرومبلاسيوهم باش العام الجاي غيوليو كما هكا. عاوتاني نحيدوهم، نخليو les jeunes، نخليو ال rappel. كما كتشوفوا معايا خوتي هنايا، فيديو رائع جدا خوتي. هذا الفيديو هذا مهم. هاد الداليه هادي نوع جديد، نوع جديد ديال الداليه هذا، نوع جديد والسميه ديالو غيبي. وراه درت لكم واحد la vidéo ديالو ما وضحتلكمش مزيان. هادو كلشي كنحيدهم الارض، كلشي نخليو الشجرة نقية مزيان رائعة جدا كما كتلاحظوا هنايا. نخليو الباكيطه طويلة وال rappel ديالها، نحيدو الغليظ هو الاول ونخليو les jeunes. وكاينه الشجرة اللي compliquée، y a pas le choix، ما عندك ما دير، تحاول كيفاش تصوبها وصافي. كما كتلاحظوا كلشي كنطيحو par terre، هاد العواد هادو كلشي الارض خوتي. فيديو رائع جدا، اللي بغى يتعلم خوتي مرحبا مرحبا مرحبا، يلاحظ la vidéo، يبارطاجي مع الاصدقاء. الى عجبو la vidéo يدير البصمه، ما عجبوش la vidéo ماشي مشكل. اللي بغى يتعلم مرحبا. كما كتشوفوا هنا، شوفوا معايا الغليظ هو اللي غنمشي ليه ونخلي ال rappel واحد. هذاك الغليظ كنحيدو والفوقاني كنعسو، هذاك ال rappel اللي من هاد الجهة غادي نعسو العام الجاي ان شاء الله. هذا كلشي الارض. شوفوا الشجرة كتكون عامرة حتى اللي كتولي ما فيها والو، ولكن ملي كيطلع ملي كدير الورقة ديالها كما هذا، y a pas le choix، ما عندكم ما ديروا. خلي ال rappel، خليت ال rappel، y a pas le choix. كما كتشوفوا معايا هنا غادي نضربوا من هاد الجهة وصافي، كما كتشوفوا من تما. Voilà، ونخليه، y a pas le choix، y a pas le choix، y a pas le choix. Voilà، كاينه الشجرة اللي كتجي la taille ديالها زوينة، ولكن العام الجاي غادي يكون les branches غادي نقادوها مزيان. المهم الشجرة اللي هي pas le choix، ما عندكم ما ديروا. كما هذه كتشوفوا هنا. Voilà، هذاك غادي نخليه rappel هذاك الفوقاني، وهذا الغليظ اللي دايز y a pas le choix، y a pas le choix. Voilà هادشي اللي كاين، ما عندكش كدير تضربو، ضربناه مرات، العام الجاي يعطانا les branches غادي نصوبوه، y a pas le choix. هنا واخا غادي نمشي للغليظ بعدا هو الاول، نخلي هادي. Voilà، انا حيدت الغليظ وخليت الباكيطه اللي غادي نطاشيوها مع السلك كما كتلاحظوا هنا خوتي. ها انتم شوفوا، ها انتم خوتي شوفوا مزيان معايا. ها la taille ديالها، ها الزبر ديال الداليه. الا عجبكم la vidéo بارطاجيو مع الاصدقاء، وتبارك الله عليكم خوتي، والله يحفظكم والله ينجيكم. وكل يوم راني معكم فيديوهات جديدة.